70 أغتميديين الماد نزغو سويرة من زوار البكالوريا أتفوغ نزغ تغري كريقة تسكواس ورسول توالان يوسكا ورسول تجان زغولي يقرانين ولا ولي سورين ماديزلين سوطون ديوي يسقم تدمسد ومون تونات مستميت كان 400 نيف نون الماد ارتفوغ نتغري كريقة تسكواس 250 نيف دغمد ديوي البنك أمادلان 200 نيف دغمد تويت مواس نوزقمي تناموت لينا مست اتكات 32 أغتمدي قيس نفوغ نتغري أشكو أورتحميلن غيمير نتغري 2013-2014 يفوغ زغتغري مدي تقان 352,179 نوم الماد إلك مطوني من الماد نفوغن غسويرة منزو 86,358 نوم الماد مادي تقان 2.5 غتمادي دو سوير نسموتق أسينان إفوغ قيس مادي تقان 158,090 نوم الماد سمادي تقان 10.6 غتمادي غسويرة سينان إلك مطوني من الماد نفوغ تغري مادي تقان 107,732 نوم الماد سمادي تقان 11.9 غتمادي مادي كان يسراقنا إلي غفال نتنمل مناول نين المادن اللي فوق نزغ تغري دماني سفتون مانيك سرد نبيد غمنيد نتو مايتاد أفاد النسان يسراق نميت تجانين المادن دفاغ نغتغري نسن الكاميرا نعري الماغ تفتا دارية مسبونت اللي ردا غيصاد فكرا نوانا ونوزان ني فوق نغتغري نسن السنة اللي قطعت فيها المدرسة كانت في عمري 7 سنين ومن بعد جلست عام في الدار يعني ما قريتش بسبب ديال المشاكل في العائلة ديالي ومن بعد يعني مني جينا نشوفوا بالنسبة للعائلة ديالي بلي ماشي ما خصنيش نبقى غير في الدار داكشي علاش كانت ماما سولات ولقات واحد المراه قالت لها بلي كاينه واحد الجمعيه اللي كتعاون الاطفال اللي منقطعين على الدراسه من بعد ماما جات وشافت ومن بعد تقبلت في جمعيه ساعة الفرح وقريت عام في التربيه غير نظاميه بعد ما كنت نسيت كلشي على الدراسه ونعاود زعما كملت ومن بعد دمجوني في المدرسه وليت كنمشي للمدرسه عادي بحال كاع الاطفال ودابا انا في الكوليج وسنين قريتها يعني كنشكر بزاف ساعة الفرح حيت عاونتني بزاف ودابا كنستافد اكثر انني كنجي كندير السوايع وكنستافد بزاف المعلومات وكتعاونني كنتغدى فيها او 12 ما بين 12 و2 وكدير معنا بزاف الحوايج زوينين وكنشكر بزاف ساعة الفرح. Depuis 1997, nous avons pris en charge des cas assez spéciaux, des enfants qui ont abandonné le cursus scolaire. Et avec le ministère de l'Éducation nationale, nous avons monté des classes et nous avons lancé l'éducation non formelle. كانت عندي مشكلة مع عائلة ماما وبابا خلاونا نقطع الدراسة أنا هادو الأسباب خلاو نقطع الدراسة شي نهار كنت دايزة أنا وماما تلاقينا بواحد السيدة ياك وسولاتني واش تتقراي قلت لها دابا لا مبقيتش كنقرا دابا يا وقالت لي كاين واحد الجمعية سميتو ساعة فرح نقدر نقيد فيه وجيت ساعة فرح كندير دروس ديال الدعم في الجمعية ومسجليني في المدرسة ويز دابا كنقرا في المستوى خامس وكندير الدعم ديال الدروس. C'est des enfants qui sont ou de mères célibataires, ou des enfants abandonnés, ou des enfants qui vivent des situations sociales très catastrophiques. Donc nous les recevons ici à l'heure joyeuse, nous les formons pour par la suite essayer de les réinsérer dans le cursus scolaire. Et c'est des enfants qui ont l'âge entre 8 ans à 15 ans. اللي وقعت على الدراسة كان في عمري 12 عام وبقيت حتى الخامس وقاطعت على الدراسة بقيت عام بلا قراية بلا والو الأسباب اللي خلاوني نقاطع على الدراسة هي البعد حيت بعيدة عليا المدرسة فهمتي كنمشي على رجلي كنوصل مع الطل وكيبقى يحسبوا لي داك التعطال يجيبوا لي أمراض يجيبوا هادي فهمتي داكشي علاش قاطعت تعرفت على الجمعية من خلال واحد السيدة كان ولدها هنا كان وفهمتي وكانت صاحبة ماما وديك الساعة قالت لي راه كاين وكاين صافي جيت للجمعية تقيت قبلوني قريت التربية غير نظامية ومشيت للمدرسة الصفات ديالي من الجمعية هو أن المدرسة قريبة عليا وما ما كنوصلش مع الطال وفهمتي دابا راه مكمل عادي. Depuis 1997, nous avons pu accompagner 800 enfants qui ont été en abandon scolaire. Sans parler que nous avons
ce côté, à part les enfants qui sont en abandon scolaire, nous prenons en charge des enfants de quartiers défavorisés qui sont en situation précaire, qui font partie de la région de Ain Sebah et Mohammadi. Chaque année, nous essayons de constituer 3 classes, chaque classe de 20 enfants que nous recevons ici après avoir fait une enquête sociale auprès des parents, auprès des quartiers, pour connaître vraiment la situation que vivent ces enfants. هاد الأطفال كيكونوا سواء غير متمدرسين، سواء منقطعين على الدراسة، سواء جايين من البلدان الاخرين بحال اللي سيب ساحاريان، بحال الناس اللي كيجيو من السنغال، الناس اللي كيجيو حتى هما ولينا كنخدموا معاهم. دونك هاد الاطفال كنراعيو الظروف ديالهم العائليه اللي ما خلاتهمش انهم يلتحقوا بالمدرسه كباقي الاطفال، وهما اطفال سويين ما عندهم حتى شي مشكل، غير المشكل كيكون في الحاله العائليه ديالو اللي خلاته يوصل الظروف اللي خلاته يوصل انه يولي في وضعيه صعبه. الاسباب اللي كاع ما خلاوني ما نقراش هي كانت المدرسه بعيده، والاساتذه كاع ما كانوا كيقراو مزيان، وكاع ما كانوا كيعاملوا مزيان. لاحظنا بان الاطفال الا جينا نشوفوا في المدارس عادي ما كيكملوش. علاش ما كيكملوش؟ نظرا لان ما كاينينش انشطه موازيه باش يستمروا هاد الدراري ويبرزوا المواهب ديالهم. سيرتو كاينين دراري اللي كيف ما كنعرفوا عز عليهم الكره، عز عليهم الرسم، عز عليهم الاغاني، عز عليهم هذا الشيء اللي خلانا اننا نديروا مجموعه ديال الانشطه باش يستافدوا منهم، باش تكون موازيه للقرايه ديالهم. زلت دوار ميا كان زغيسراكنا اللي تجانا الزناد دفوغن تيغري ولي غفلات نتا كوكتين من ديغور اللي ماتني تاسين سلاوانوك غيدرارن ذكرن ودورني الزلدن الكاميرا نعري من ماك تفتاسين ودورن مكانسا غتقميتو منيلت تمكر توكتنين المادن فوغن تيغري. كنت نقرا في التيامنة، قاطعت عن الدراسة، كان في عمري 15 عام ديك. السبب هو كان المؤسسة بعيدة علينا بزاف، الإمكانيات ما كاينينش، والمدرسة بعيدة علينا بزاف. حتى هاد الدري تا هو نقاطع في نفس المستوى ونفس الأسباب. انقطعت من المدرسة من السنة ديال الكاتريان إعدادي، كان في عمري 15 عام. كنا كنمشيو على رجلينا ولا على بيكالات والشتا والبرد. كتخرج من الدار خاصك ساعة قبل التوقيت ولا ساعة ونص، يلا توصل للمدرسة في التوقيت. كنا كنوصلوا للمدرسة وكيقول لك خاصك ورقة وترجع لداركم، كاين التسخسيخ والعذاب. هادشي اللي خلاني نخرج من المدرسة. حنا بغينا حاجة وحدة، بغينا المجتمع يتعاون معنا ويدير لنا شي حاجة اللي غنتعلموا فيها، بحال شي دار الشباب ولا شي حاجة اللي غتخلينا نديروا شي حاجة في حياتنا. اما الا بقينا راه غادينا نضيعوا. الشباب ديال اليوم كيضيع بزاف كاع، دراري صغار كيتبلاو شحال من حاجه. راه الله يدير الشاويل وصافي. بغينا حنا غير شي حاجه اللي نكونوا فيها نفسنا. حاليا كنقلب على شي سونطر مزيان ولا شي حاجه اللي غنتعلموا فيه، ولا هادي ما كاينش شي حاجه. سواوتاس انو صدف نولي فاغنتيغري غوك زنتوري نورز مين وماس نوانال ازولان لي كانين مادنسنا يتوكا اللي دارتيغ توسان دارواونك دارات نسميد نسين سكاس نتيغري 20 اغتميدي كيسيغا غارتي ناوين 80 اغتميدي إيجاي سموتك مش لي غور ليني ماس نتغاوسي وينو سموتك الكاميرا نعري من ماغ تمكر توكنين المادن غوكنس نواماساد افادت نسقسا في سراقنا اي اللي غفلن تيغري نسن. بالنسبة للترانسبور كتكون قليلة بزاف، بان بحال حنا عندنا ما عندناش طاكسيات، كاين عندنا غير خطافه كما كيقولوا بين قوسين، كنمشيو فيهم وكتكون نسبه الخطوره كثيره بزاف، بان كيكونوا كيسوقوا بواحد السرعه فائقه بزاف. وهذا الشيء هو اللي كيكون بان اسباب كثيره بان كيكون بنادم علاش كينقطع الدراسه. المركز اللي استفدت منه عده حوايج بزاف ما كنتش كنعرفهم. اهم حاجه مثل الانفورماتيك وليت كنفهم بزاف بيسيات، وليت كنعرف كيفاش ندير لايف سكيلز، بانه قليل اللي كيعرف معنى لايف سكيلز. هي واحد سميتها واحد الوسيله كتدير التعارف ديال الناس، كيفاش كتعرف على الناس وكتعرف الشخصيه ديالك. مثلا كيوجهونا كيفاش بانه من غنبغي ندير واحد انفورماسيون بحال هكا شي خرج شي ستاج بحال هكا، كنعرف كيفاش غنتعامل مع الناس. البراتيك تا هو تعلمت فيه بزاف تحت الاشراف ديال الاستاذ ديالي، بانه كيعلمني بزاف ديال الحوايج، وليت انا هاد التكوين عجبني بزاف وكنرتاح فيه بزاف.
Le centre de formation par apprentissage Mkensa a été co-créé en 2014. On a choisi la région de Mkensa parce que c'est une région un peu défavorisée du Grand Casablanca et il jouit malheureusement d'une grande déperdition au niveau scolaire. Aussi, c'est une zone où les moyens de transport ne sont pas accessibles à tout le monde. Ce projet, pour le réaliser, on a fait appel à plusieurs partenaires, à savoir l'entraide nationale, déjà pour nous permettre d'avoir un local de formation. المدرسة كانت شوية بعيدة وهذا الشيء ماشي سبب اللي كنت نقاطع فيها الدراسة، أنا اللي ما بغيتش نكمل قرايتي ولا هذا جيت قررت نجي للتكوين باش ندير شي الحرفة ديالي تكون ديالي وندير بها المستقبل ديالي. وبكهرباء البناء حتى هي تعلمت فيها شحال من حاجة وحنا غاديين دابا كنتعلموا مازال غاديين نتعلموا. Le projet a pour objet de former les jeunes en électricité de bâtiment avec un niveau de spécialisation. Donc, comme je l'avais dit au départ, les jeunes ici sont issus d'une grosse déperdition au niveau de la région. الامكانيات ما خلاونيش نكمل قرايتي. كانت عندي اول حاجه اللي لقيت انا هي مشاكل ماديه في الحياه ديالي. هذا المركز هذا عرف عليا واحد السيد جا قال لي لا بغيتي تقرا في واحد السونطر مقاول ذاتي بغيتي تولي زعما انت تولي تخدم انت بنادم زعما دير شي حاجه ديالك لراسك. قلت ليه مرحبا حتى هما يدخلوني لهذا السونطر هذا. مشيت لقيت فيه ارتياح ديالي دابا واحد شهرين وانا تنقرا هنا الحمد لله بخير. كيعطيوك ايجابيه وما كيقولش شي حاجه سلبيه. واخا كتجي انت داخل اصلا انت في حياتك الشخصيه سلبي ملي كتجي هنا كتاخذ واخا 1% واخا حاجه في المية وبعدا كتاخذ ايجابيه كتخرج بعدا كتقدر تثقف واحد اخر كتوري اشنو درتي انت. Donc l'objet déjà, c'est de renforcer les capacités de ces jeunes-là avec bien évidemment de l'informatique, du français, mais aussi et surtout du life skills, du comportemental, pour que ce jeune-là, puisque c'est une formation par apprentissage bien évidemment, et que 80% de son temps doit le faire au niveau de l'entreprise, donc à savoir ce que c'est que la hiérarchie, ce que c'est que l'entreprise, ce que c'est que le temps, arriver à temps, respecter les consignes, tout ce qui est sécurité. Et notre objet ne se limite pas justement à la formation, mais de pouvoir faire en sorte qu'il y ait un pont entre ce centre et les entreprises, et donc de leur fournir des opportunités d'embauche par la suite. كاميران عريمن ما قد السوق تأفد التسان تنايتني مغربين سلاونا وكعريمن اللي خيغولي يوطون نفال نتغري. من بين الأسباب اللي تلجأين الدراري هذا المدرسي كانت مسائل مادية أولية البعد المسافات المدارس تنوتني قال المشاكل خاطرني بالنسبة لهم هما. لانت بعض الأسباب داخل المؤسسة داخل المدرسة اللي تخلاني يعني هاد الطالب التلميذ اي كتنتيني اي او تزيد الحب يعني يتنقص الحب من القرايه. من بين الاقتراحات باش نعالج جند المشاكل اللي داتني على الخصوص لهذا المدرسي قالت الدعم التوعيه للشباب التعليم. يعني خصنا نحاول نقرب بعد تقريب المؤسسه من التلميذ يمكن لي تيستعرب نقرب يعني المؤسسه التلميذ وكذلك يعني نحاولوا التوعيه داخل القسم التوعيه للتلميذ الاهميه للقرايه. وفوق وزان ديال الريمني مغربيين زغتغري دار سيزدايت دوم سودس نوس قمي نيتيكان تبايدارت داتني المادن افاد الدفرن تيغرينسن اسكوت غوكوراي داركيسي سيفون الماد سلحرشان المسألة دوريس كروالو لي غوريلي اونيال كامل قرتين مال توجا لي غوريلي وفراغ سمرسال لا ظروفنس دون مكريسن اللي تيلين دارون الماد سيخفنس نيزلين سوامون دوين تدمسا زون دي غيدروسي اللي تام سوجانس مش مقر كلو لانت بايداريناد اريت غما وزرف نتغري إيجاي زرف موزان دي لفت وجاد وون كغم كليلا غتمناط غير 32.